الله وبركاته. رمضان كريم. قصة النهاردة ذكرت في سورة مكية. سورة مكية زي ما اتفقنا، يعني نزلت على الرسول عليه الصلاة والسلام في مكة، علشان في حاجة اسمها سورة مكية وفي سورة مدنية. فمكية يعني نزلت في مكة في أول البعثة أو أول 10 سنين من البعثة، ومدنية يعني ذكرت أو نزلت في المدينة. فسورة النهاردة سورة مكية، عدد آياتها 15 آية. القصة اللي في السورة عن قصة النبي كان اسمه نبي الله صالح، سيدنا صالح ربنا بعثه لقوم ثمود، قوم اسمهم ثمود. يقال ان هم كانوا في شبه الجزيرة العربية. قوم ثمود كانوا معروفين بان جسمهم يعني قوي جدا، وكانوا ناس متميزين يعني في البنيان، ويقعدوا ينحتوا في الجبال الكبيرة كده، يقعدوا يعملوا بيوت جوه الجبال. وكان يعني كانوا عندهم قوة، وكان عندهم يعني حاجات بيعملوها، كانوا متميزين في ان هم ينحتوا في الجبال بيوتا بس علشان يهفن، بس عشان يتبسطوا مش عشان يسكنوا فيها. فقوم ثمود غرتهم قوي قوتهم، وان هم يعني بيعرفوا يعملوا حاجات كتير محدش من الاقوام التانية كان بيعرف يعملها. فالناس اول لما بتتغر وبتفتكر انها يعني بقت قوية قوي، اول حاجة بتعملها انها بتكفر بربنا. فقوم ثمود اول حاجة عملوها بعد ما ربنا اداهم القوة واداهم الفن واداهم المقومات اللي هي تخليهم يعني يبقوا متميزين، اول حاجة عملوها اشركوا بربنا. اول حاجة عملوها ان هم ابتدوا يصنعوا اصنام يعبدوها، هو ده ربنا. قوم سيدنا صالح او قوم ثمود يعني تجبروا في الارض وكفروا، وكان ما بينهم راجل صالح. سيدنا صالح كان راجل كريم، وكان راجل رحيم، وكان راجل هم بيحبوه. ربنا بعث سيدنا صالح لقوم ثمود علشان حاجة واحدة بس، اعبدوا الله بس. كل الرسل اللي ربنا بعثهم للبشرية كلهم، لأي قوم من الأقوام، ما بيقولوش حاجة غير بس اعبدوا الله. صعبة؟ اعبدوا الله؟ لا، ولا قوم من الأقوام اللي ربنا بعت لهم رسول كانوا بيطيعوا الرسول بتاعهم. قوم ثمود عملوا زي بقية الأقوام، اعبدوا الله؟ لا. اعبدوا الله الواحد الأحد؟ لا. كفروا قوم ثمود باللي سيدنا صالح بيقوله لهم. وكمان مش بس كده، مالك يا صالح؟ ايه اللي حصل لك؟ ما انت كنت كويس، ايه اللي حصل لك؟ اتجننت ولا ايه؟ يعني ايه نعبد ربنا الواحد؟ يعني ايه يعني؟ امال الاصنام اللي ما بتتحركش دي مش هنعبدها يعني؟ مجانين يعبدوا اصنام، مجانين. اصنام حجر، حد يعبد حجر؟ فسيدنا صالح قعد يدعو في قومه كتير لغاية لما قالوا له بص يا صالح، بص، لو عملت لنا معجزة احنا ممكن نؤمن بيك. عايزين ايه معجزة؟ شايف الصخرة البعيدة اللي هناك دي؟ طلع لنا من وراها ناقة جمل، بس انثى الجمل، الست بتاعت الجمل. طلع لنا ناقة كبيرة قوي، ومش بس تبقى ناقة، لا، تبقى ناقة ضخمة، يعني قد 10 أضعاف كده الناقة العادية. ومش بس تبقى ضخمة، لا، دي تبقى حامل وتبقى خلاص هتولد. سيدنا صالح يعني هتعبدوا ربنا وهتؤمنوا بربنا لو ربنا أنزل لكم دي معجزة صخرة تخرج من وراها ناقة حامل زي ما قالوا، دي هتبقى معجزة. هتؤمنوا بربنا؟ بس انت اعمل كده واحنا هنؤمن بربنا. قعد سيدنا صالح يدعو ربنا، يا رب يعني انزل الناقة تطلع من ورا الصخرة وتبقى حامل وخلاص هتولد. وفعلا فجأة
من وراء الصخرة اللي هم شاوروا عليها طلعت ناقة ضخمة كبيرة حامل وخلاص هتولد الناقة الصغيرة بتاعتها. بس مش بس كده، لأ بقى، ربنا قال لهم خلاص انتوا المعجزة اللي انتوا طلبتوها يعني خلاص اتحققت، لكن في شرط. الناقة كان عندهم زي يعني بئر مية، الناقة هتشرب يوم وقوم ثمود يشربوا يوم. هي كده معجزة الناقة دي، كانت ان الناقة دي بتشرب المية اللي في النهر اللي عندهم ده لوحدها في يوم، وقوم ثمود يشربوا في اليوم اللي بعده. بس اليوم اللي كان اهل ثمود ما يشربوش فيه المية علشان الناقة خلصت المية اللي كانت كل المية اللي عندهم، كانت الناقة بتجيب لهم لبن يكفي كل قوم ثمود. ناقة واحدة تشربهم كلهم من اللبن بتاعها. هل بقى الكفار دول هيؤمنوا بالمعجزة ويسيبوا الناقة اللي سيدنا صالح أنذرهم اوعوا تمسوا الناقة بسوء؟ دي معجزة ربنا في الأرض، اوعوا تمسوا الناقة في السوء بسوء. ولدت الناقة البيبي الصغير بتاعها، وبقى الناقة وابنها الصغير بيشربوا من النهر ده ويخلصوه. قوم ثمود طبعا ما عجبهمش اللي بيحصل ده. يعني ايه هنسيب الناقة هي وابنها يشربوا يوم واحنا ما نشربش؟ طب نعمل ايه؟ نقتل الناقة. عقروها، وفعلا جه 9 من الرجال، يعني أخبث رجال في الأرض، أوحش رجال في الأرض، أسوأ رجال يعني في الأرض كلها. يعني هم دول اللي قرروا 9 من الرجال بتوع قوم ثمود هيقتلوا الناقة، وطبعا بمباركة أهل ثمود كلهم، وسيدنا صالح ما يعرفش. وفعلا جه أشقاهم، أشقى رجل، يقال إن هو أشقى رجل على وجه الأرض اللي عقر الناقة. وفعلا عقر الناقة، ذبحها، ويقال إن هو ذبحها هي وابنها الصغير. عصوا ثمود أمر الله وقتلوا المعجزة بتاعت ربنا. أول لما سيدنا صالح عرف إن قوم ثمود عقروا الناقة وقتلوها، قال لهم انتظروا عذاب ربنا، هيأتيكم العذاب بعد 3 أيام. كان يعني قبل قوم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كان القوم اللي بيعصي كان ربنا بينزل عليهم الغضب، ربنا بيعذبهم، وفي أقوام أبيدت بالكامل. قوم ثمود كانوا منهم. أول لما عقروا الناقة وسيدنا صالح عرف، ربنا قال له إن هما العذاب هيأتيهم بعد 3 أيام. وهل بقى ثمود صدقوا إن العذاب هيجيهم؟ هات العذاب اللي انت عايزه، احنا مش مصدقينك أصلا. وفعلا بعد 3 أيام فتحت السماء، وسيدنا جبريل معجزة تانية بقى من ربنا أرسل الصيحة. الصيحة زي صرخة كده، يعني سيدنا جبريل يعني أخذتهم الصيحة، أخذت قوم ثمود الصيحة، أماتوا كلهم بصيحة سيدنا جبريل، وأبيد قوم ثمود كلهم. قولوا لنا اسم السورة اللي ذكرت فيها القصة دي، ورقم الجزء اللي جات فيه السورة، علشان إن شاء الله آخر رمضان هيبقى فيه سحب على جوائز كتير. جوائز مقدمة في 30 لعبة من جروب لعبتي، في 2 سكين كير مقدمين 2 من الأمهات اللي هيفوزوا معانا إيمانا مننا بالرسالة العظيمة للأمهات بيعملوها، من شركة جينيس العالمية. في 2 برودكتس هيتقدموا ل2 من الأمهات. كمان هيبقى
هيبقى فيه 2 من منتجات جروب كمان في هديتين لاتنين من دبي مقدمين من جروب كنز جزء عامة للناس المقيمة في دبي. في 2 هيفوزوا معانا من جروب كنز جزء عامة، وكمان في 30 شوكولاتة هيتقدموا للناس المقيمة في مصر من جروب مروة مرنومة. صح كده؟ وإيمانا من حكايات شهرزاد كمان بإن السعادة لازم تروح لحتت كتير، ففي 30 هدية هنقدمهم لأطفال جمعية مرسال في آخر رمضان بإذن الله. لو سمحتوا لو عرفتوا الحل ابعتوه على بيج حكايات شهرزاد أو على صفحتي، وإن شاء الله هيتم السحب في آخر رمضان. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم كلكم. استنونا بكرة في حلقة جديدة وقصة جديدة من قصص القرآن الكريم في حكاية شهرزاد.